سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم هاد la vidéo بالصحة والهنا. كيما راكم تشوفوا la vidéo تاع اليوم، رانا رايحين نديرو champignons ب les boulettes تاع ال poulet. وصفه بزاف سهله، بزاف بنينه، تجي مرقتها خاثره، والاهم من هذا الدجاج راهو رايح يجيكم مشمخ. وصفه ناجحة بنينه، surtout كي ال champignons frais راح يعطيكم واحد البنه. نتوما bien sûr اللي ماشي متوفر عندها تقدر تعوضوا بتاع les boîtes، واللي متوفر عندها ال frais راهي رايحة تقدر تستعملو. نجوزو لطريقه التحضير والمكونات. هنايا كيما راكم تشوفوا المكونات قلال. عندنا هنايا deux blancs de poulet كنت اشيتهم، عندي هنايا champignons frais. Champignons frais هذا يتقشر وما يتغسلش يا البنات، على خاطر راهو كيما l'éponge، لو كان تروحوا تغسلوه راكم رايحين تفسدوه. تمسحوه، تنقيوه très très bien وتقشروه، موراها قباله تقطعوه، راهو ما يتغسلش. عندي هنايا وحده بصله مقطعه كروات صغار، نسحقوا زبده، نسحقوا راس توم صغير، عندي الفلفل الكحل وعندي الملح. نجوزو دوكا لطريقه التحضير. هنايا خديت مقلة نحط فيها الطرف تاع الزبده. شوفوا الطبق هذا باش يجيكم تاني بنين راهو رايح يعتمد على الزبده. الا كانت عندكم زبدة يعني كيما نقولوا بطوش الراعي، هادو ما راهو رايح يجيكم بنين، وتقدروا تعوضوها ب la margarine نتوما واش متوفر عندكم. هنا كيما شفتوا حطيت طرف تاع زبده، كنت كثرتهم شوية، وحطيت هذاك الشامبينيون وخليته فوق النار يدبل وحده، parce que pas من داك يجينا شوية فيه كحوليه، يا يطلق كحوليه يا ça dépend النوعية اللي راكم رايحين تشروها. كيما انا هذا ما طلقليش الحمد لله، على هذيك نبريفيري وندبلوه وحده في الزبدة. في قدره واحدة اخرى، في طنجره واحدة اخرى، حطيت ال quantité تاع الزبدة اللي قعدت، وحطيت عليها البصله، وحطيت عليها نص الكمية تاع الثوم اللي كنت رابيتها من قبل، ونزيدو عليها bien sûr الملح والفلفل الكحل. كتوابل هادو هما تقدروا شوفوا في هاد الطبق الا حبيتوا تزيدوا كاش épices راكم رايحين تقدروا تزيدوا غير الكمون. هادو هما التوابل اللي يصلحوا هنايا. وندير الملح bien sûr، الملح على حسابكم نتوما. بصح وشنو لازم تاخذوا بالكم في الملح، على خاطرش les boulettes رايحين تملحوهم و la sauce pardon راهي رايحة تكون مالحة. من جهة واحدة اخرى خديت انا هذوك، يعني شوفوا يا نص صدر الدجاجة تجي فيها جهة وجهه، هذوك اللي تستعملوهم. وخديت هنايا توم اللي بقات لي، حطيت la quantité هذيك، وحطيت الفلفل الكحل والملح. هنايا هذا واش استعملت. نتوما من المستحسن ما تزيدوا والو، تحبوا تزيدوا المعدنوس ثاني تقدروا تزيدوها. انا ما حبيتش ندخل المعدنوس، حبيت نخلي الطبق على الاصل تاعو اللي كيما كنت كليتو. وهنايا جيت ندخل كاع هذوك المكونات كيف كيف، خلطوهم، وهنايا تعجنوها مليح حتى وين يتجانسوا لكم المكونات، يتخلطوا لكم كامل، باش موراها تشكلوهم كويرات كويرات، يعني الحجم على حساب نتوما واش تحبوه. كيما شوفوا هنا ال blanc علاه ما زدتوش البيض، déjà هو ال blanc يكون ماشي هكاك ناشف كيما la viande hachée. شوفوا malgré كي من داك ال blanc يجي ناشف، même des boulettes هكا يجي ناشف، بصح ال viande hachée لو كان ما نديرولهاش البيض ونعجنوها مليح ونخدموها مليح راهي رايحة toujours تبقى لنا ناشفة اكثر. هنا شكلت les boulettes تاوعي، كانت تقلات لي مليح هذيك البصله، جيت زدت عليها المغرفه تاع الطوماطيش وحطيتها تكمل تتقلى لي. زيدوا معاها قطيره برك تاع الماء باش تتحل لكم، وخلوها تزيد تتقلى حتى وين تتنحى لها كامل هذيك l'acidité نقدر نقولها لكم. وهنايا ما نسحقوش كمية كبيرة تاع الطوماطيش، parce que هاد ال plat لازم يكون orange ماشي حمر حمر. هنا كيما شفتوا الشامبينيون تاعي ما طلق لي الحمد لله، ما كانش النوع اللي يطلق الكحوليه ولا على هذيك، حطيته قباله به بهذيك شوية تاع الماء اللي كان تلقو، وزدت خليتهم يتقلاو لي غير شوية هكذا باش ومن بعد نعاود نمرق لهم. هنايا الطبق هذا ما يسحقش بزاف الماء، ما لازمش يكون شورورو parce que ال champignon ما فيهش الروح وقليناه déjà وكامل déjà راهو قريب يطيب، والدجاج كيف كيف يعني شوية هذوك les boulettes برك يطيبوا. كيما الشامبينيون معروف عليه تانيك لو كان يطيب فوق اللازم راهو رايح يولي لكم شغل كاويتشو. و les boulettes هذوك يولوا ناشفين. معناتها هنا غير تشوفوهم طابو خلاص تحبسوا. هذه هي الكمية تاع الماء اللي درتها، قولوا حوالي زوج كيسان. انا هنا درت الماء سخون برك ما بانش، ومن بعد عاود حطيت كامل هذيك الكمية اللي عندنا تاع les boulettes باش نخليهم يكملوا طيابهم كيف كيف. طريقه بزاف سهلة، ما فيهش خدمة وبزاف بنين. يعني الواحد من داك يحير ويحصل المكونات. رانا في وقت وين القضيان يعني الحمد لله كاين المكونات كاينين، بصح الافكار والاطباق اللي نديروهم نلقاو روحنا ندورو في نفس الحالة. هنايا رجعتهم طابو وخليت المرقه تاعنا تختار، نجي نزيد عليه غير المعدنوس من الفوق. هنا المعدنوس حبيت نخليه كلمسه اضافية من الفوق برك، ما حبيتش ندخلو في les boulettes. وهنايا الطبق تاعنا راه وجد، نجي باش نسربيه معكم في طبق التقديم. هنايا كملاحظه شوفوا هاد ال plat كيما تقدروا تاكلوه هكذا كيما راه، تقدروا تانيك تحطوا معاه اي نوع تقدروا ترافقوه، يا اما تقدروا ديروا des spaghettis، كيما تقدروا ديروا الروز، كيما تقدروا ديروا les frites، تقدروا كيما قلت لكم تاكلوه غير هكذا. انا يعني صراحة كنت قدمته غير هكا، ما زدت معاه حتى حاجة parce que حنا déjà ما راناش بزاف، alors نقدر كاين حاجات نقدر نستغنى على l'accompagnement تاع هذاك الطبق. شغل نقدر au lieu باش نزيد زعما روز ولا نقدر نزيد غير une salade شابه تنتكلم مع هاد ال plat والحمد لله. هنايا عاودت رشيت، غير زدت رشيت شوية تاع هذيك المعدنوس وحطيت شوية تاع القارص. و bien sûr نتوما راكم رايحين تقدموه بالطريقة والشكل اللي نتوما حبيتوه. انا هكذا نكون قدمت معكم الطبق تاعي، وصفه بزاف بنينه وناجحة. هكذا ما بقى لي نقول لكم à la prochaine ان شاء الله مع فيديو جديدة و recette جديدة. Bon appétit.